بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منظر في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى، نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادم، وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين، شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين، رحمة للعالمين راحة العاشقين، راحة العاشقين مراد المشتاقين، مراد المشتاقين. شمس العارفين سراج السالكين، سراج السالكين مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام
وسيلتنا في الدارين، وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم سيدنا محمد، سيدنا محمد بن عبد الله، نور من نور الله، نور من نور الله، نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله، بنور جماله، بنور جماله بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله.